السلام عليكم، الخير وياكم مؤمن ويوسف من قناة كابتن معلومة. واليوم حلقتنا عن عالم الطب. شو رايكم بالتدقيمة؟ طبعا هذا اللبس الاساسي راح يصير للقناة. طبعا راح اصدمهم بشغلة. يصدمهم. اذا تشوفون هذا اللبس اشترك بالقناة وحط لايك. اول معلومة راح احكي عنها هي اطول عملية بالتاريخ. ويلي وين حدثت؟ وين؟ منو اهل الطب؟ من امه سنغافورة. يا سنة يا سنة 2001. حلو. كم شخص من هاي المواليد يكتبون اسمه بالتعليقات ويكتب تم. قبل ما احكي لك ايش قد طولت العملية، اي كم دكتور كان مشرف على هاي العملية؟ كم دكتور؟ يعني يقول لك مرات انه مثلا شخص اشرف على هاي العملية 6 دكاترة. اي طبعا. هواية 6 صح دكاترة. صح يعني طبعا. دكتور أنا بدي أحكي دكتور لك دم، دكتور اعصاب، دكتور كامل يعني. نعم. 20 دكتور كامل مشرف. يعني 20 مشرف، هاي من غير اللي جوا ايدهم. اي طبعا. يعني كل واحد مشرفي. صح صح. ف20 دكتور مشرف على هاي لا العملية. تحمست اريد اعرف شنو سبب هاي العملية. العملية هي عبارة عن مو شخصين، لا عملية فصل. شنو؟ عملية فصل. فصل شنو؟ توائم الملتصقين. التوائم مرات يجون للدنيا واحد ملتصق بالله، صح. فيفصلوهم. كانوا رأسهم ملتصق هذول التوأمات، هم سنغافوريات اثنين. زين. يقول لك ادق شعيرة دموية يفصلوها على مود يحدث الفصل بشكل صحيح 100%. شعيرة دموية اللي هي اصغر من هاي، حتى اصغر من هاي الاشياء. اصغر شيء ممكن تشوفه بجسمك. اصغر شيء بالجسم، حتى هاي يفصلوها بالنص على مود تتوزع على الطرفين. وبعدين يسوون ترميم للجمجمة. كل وحده، هي كانوا بنات اثنين صغار، فكل وحده سووا لها ترميم للجمجمه، مثل التصميم وترميم وكل شيء تمام. مفصولين كل جسمهم بس الراس ملتصق. يعني هسه هيجي هيجي وفصلوهم هيجي. تمام تمام بس كان العقل همين واحد مرتبط بالله، فهاي كلش صعبه العمليه. طبعاً. بحيث ادق التفاصيل سووا لها فصل. شلون عرفوا بهاي الاشياء؟ صعبه كلش صعبة. وقلبك حنين بعد هاي العمليه ب7 سنين واحده منهم ماتت. لا هاي كعبت والاخ عاشت لحد هسه عايشه. اوه إيه. ممتاز والله. ممتاز. يعني العمليه صحيحه، بس ذيك لا انصابت بعدوى مرض السحايا. يعني مو مو بسبب العمليه، مو بسبب العمليه. مو بسبب العمليه يعني العمليه بس تمت السحايا بشكل هم صحيح. لها دخل بالدماغ يعني. ممكن بس ما لها علاقه العمليه 100%. فاذا هي اطول عمليه بالتاريخ وانجح عمليه بالتاريخ لفصل رأسيين توأم. طبعا اثناء منتجة الفيديو بس احب اقول لكم انه العمليه استغرقت 104 ساعات، اي بما معناه 4 ايام. محمود، تعرف انه الطب بدأ بالعراق؟ بس نسيت اسم هذا العالم اللي بدأ الطب بالعراق. تريد تعرف منو هذا العالم؟ طبعا مستحيل نحكي عن عالم الطب او عن الطب بشكل عام من دون ما نذكر الرجل الاول الذي تكلم وانطى امراض وعرف ادويه تخص الطب. وهذا الشخص من هو؟ العراقي هو ابن سينا. ابن سينا عنده مساهمات بتطوير الطب لا تعد ولا تحصى. ابرزها اكتشاف السكتة الدماغية. طبعا اكتشف انه شخص ممكن يصير عنده سكتة دماغية والسبب وكل شيء يخصها. اكتشف ابن سينا كذلك الشلل النصفي. واكتشف كذلك الشلل اللي ناتج من عوامل خارجية وعوامل داخلية. اوكي، ممكن سبب الجسم مناعة. يعني ممكن الجسم حارب نفسه، خلايا بالجسم هي اللي تسبب الشلل، بس ممكن شخص مثلا وقع او شيء انضرب عنده عصب صار عنده شلل. فهذه الاشياء اكتشفها ابن سينا. كذلك ابن سينا اكتشف تقريبا 720 دواء. اصبر، انا كصيدلاني الرقم هوايه. اي شنو برايك بهذا الرقم؟ شنو 720 دواء؟ يا راجل قد الله ندرسهم. سينا كذلك ربط الامراض اللي نشوفها عند الناس، ربطها ويا شنو؟ ويا الحاله النفسيه. اوكي. مثل التوتر والحزن. حلو. تجيك شخص راسه يوجعه بس هو متوتر. ايه. فانت بسبب هذا التوتر صار عندك وجع. او درات يجيك شخص عنده اي حاله بس قولون. بسبب خوف. بالضبط. قولون بسبب توتر، بسبب حزن والى اخره. ابن سينا ما وقف لهنا. ابن سينا راح الى الامراض المعديه. الامراض المعديه، اكتشف الامراض المعديه مثل واحد من اشهر الامراض اللي هو الجدري. والمرض الثاني اللي هو الحصبه. هذين اكثر اثنين مشهورين كامراض معديه. كذلك ابن سينا ما وقف، راح الى علم الجراحه. اكتشف اهم شيء بعلم الجراحه اللي هو اصعب علم، اللي هو شنو؟ ايقاف النزيف. ايقاف النزيف شو اكتشف بيه؟ اكتشف بيه طريقه ايقاف النزيف بالنار. يكوي الجرح. الكوي مال استخدام النار على مود يوقفون النزيف. ابن سينا ما وقف لهنا حتى. كافيش. وين راح ابن سينا؟ راح الى الامراض النسائيه.
الامراض النسائيه مثل طبعاً. مثل التليف وهاي اللي تصير ما اني نوت انترستد صراحه اكيد بيها. احنا ما مهتمين بهاي الموضوع. فما اعرف شنو بيها، بس المهم اللي هي مال التليف وما تليف والانسدادات والى اخره. انت حقوق الكل، انت حقوق للجميع. ما راح علي مرض الحيوانات. والله ابن سينا ما وقف لهنا. شنو؟ وقف ابن سينا بعد. كاش عجب يا أخي. خلاص راح عن علم الموسيقى، احكي لكم عن علم الموسيقى صدق؟ والله العظيم. موسيقى همينه شو صار يابا؟ السبع صنايع والبخت ضايع. اويلي يابا حياتي اللي بدمر حياتي. الوقت كالسيف، ان لم تكن ذئب كما تشتهي السفن. سد الباب واستريح. بمعلومتي الثانيه، اي استاذ. بما انه انا اختصاص صيدله، ويلي فراح احكي عن اغلى دواء موجود بالعالم. حلو. الدواء هو زوج السما. زين شنو يستخدم هذا؟ شنو يستخدم؟ هذا يستخدم لحالة مرضية واحدة موجودة بالعالم، وهي خطرة هاي الحالة المرضية. أكيد. اسمها ضمور العضلات الشوكي. أوكي. يعني ضعف الأعصاب بالعمود الفقري تمام تقريبا. تمام. زين هو الدواء عبارة عن شنو؟ حبوب، شراب. اوبر؟ الفكرة مو أوبر، لا أوبرة واحدة بس. فسعر الدواء هو 2.1 مليون دولار. سعر الاوبرا الوحده. سعر الأوبرة الوحدة اللي تاخذها مرة واحدة وخلص تتعالج من هذا المرض. مستحيل يعني اوبرا وحده تعالج هذا المرض اللي هو. ليش هي سعرها غالي؟ لان حاطين بيها مكونات غالية. انت ادرى بعد. إي طبعا هذه اختصاصك شنو حاطين بيه استاذ يوسف هذا؟ طبعا حاطين بيها باراسيتامول، دارسين، انسولين، كلين. لا زين هاي الاوبرا اذا احد يريدها مين يجيبها؟ هاي اذا مثلا لا سامح الله شخص بالعراق صار بيه هيجي، فمين راح يجيبون الابره؟ مين راح يوصوها؟ مين؟ من سويسرا. فهي بلد اكتشاف الأدوية. بلد الادويه. ليش؟ لان عندهم نباتات هوايه. صح صح صح. والنبات حوله دواء اكيد اسهل طبعاً، بهوايه. طبعا فمن سويسرا تجيك الابره بسعر 2.1 مليون. بسعر 2.1 مليون دولار بالعراق يعني تقريبا مليارين. ويلي ميزانية البصرة. طبعا بمعلومتي الثانيه إيه. راح اجيبك المجالي. شو بس انا اروح المجالي؟ الهندسة الميكانيكي. انا استاذ يوسف رحنا المجالك. نعم. ليش ما تجي المجالي؟ يلا قوم. يلا يلا. طبعا الطب الاسنان. راح اجيبك المجالي على مود احكي لك على واحده من اغرب العمليات الجراحيه ممكن تشوفها بحياتك. هذه العمليه اللي تستغرق حوالي تقريبا ساعه ساعتين. زين بس هاي العمليه راح تحول بيها شخص ما يشوف او اعمى الى شخص يبصر. لا اعمى كفيف خلاص. اعمى كفيف. مو ضربة عين. لا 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 اعمى كفيف. شلون؟ باستخدام سن. شنو راح استخدم سن؟ شنو سن؟ شنو عين؟ ايش تحكي؟ دخل هاي باي. تحكي فوق. هذه العمليه اسمها توث ان اي. توث ان اي. اوكي. شلون هاي العمليه تتم؟ هاي العمليه دورات يجون اشخاص ما يقدرون يبصرون بسبب القزحيه. اللي هي هاي اللي تشوفها، هاي اللي هسه تشوفوها انتم، هاي اللي نبصر من عندها، اللي بيها العدسه. احنا لو مو العدسه ما نقدر نشوف. ايش راح يسوون الدكاتره هنا؟ راح يشلعون احد الاسنان الاماميه. الاماميه الاماميه اللي هن ذني. اوكي. هذول الاسنان الاماميه من ضمنهم اكو الناب. اوكي. اللي الانياب. هو هذا. الانياب. هذا الناب. الناب راح يشلعون الناب. راح يجيب عدسه مصطنعه او عدسه صناعيه. اوكي. هاي العدسه الصناعيه راح يحفر السن على قد العدسه. اوكي. يعني انت هذا السن لما تشلعه بالمقطع العرضي مالته يكون بيه عرض يعني كبير. بالضبط. فراح يحفره على قد هاي العدسه. صغره على قد العدسه. على قد العدسه اللي تريد تسويها. سويت بيه حفره وحطيت بيها العدسه. راح تجي وراح تشيل الجزء الامامي مال العين. هو ما يشوف اصلا يعني. ما يشوف هو. فهذا الجزء الامامي مال العين راح يقلعوه يشيلوه. وراح يزرعون هذا السن اللي بداخل العدسه بداخل محجر العين. زين شو الفكره السن؟ شو الفكره السن؟ شنو فكره السن؟ هو عباره عن جزء من الجسم يكون حي، فاذا راح يوصل له امداد دموي. اوكي. راح تتكون دائره اوعيه دمويه ودم وهاي، فراح يوصل له دم. اذا العين هنا راح ترجع تشتغل. طبعا بس انا عندي فد شيء على هذا، انه شكل العين راح يصير شكل غير مقبول الصراحه. خلي صوتي. 90% ناجحه. حلو. يعني نسبه كل زينه. معتمد عليها؟ الحد هذا اليوم تقريبا اكو 800 حاله سووا لهم هاي العمليه ونجحت. مشتركين القناه اكثر. طبعا هاي العمليه من الستينات يسووها. معتمده. يعني على بالك اليوم والبارحه من 1960. طبعا لهنا وصلنا لنهايه الحلقه. ان شاء الله عجبتكم. واذا عجبتكم انطونا لايك واشتراك ودعمونا حتى ننزل لكم اشياء اغرب عن عوالم اغرب. شكرا على المشاهده. مع السلامه. باي باي. يا بدروح.